تقييد الارباح. هاد المشكلة بالضبط متابعينا الكرام كتصدم شحال من واحد خدام على الفيسبوك، تيكون تيضرب تماره على الفيديوهات ديالو، فيديو مور فيديو، حط هاد الفيديو حتى كيقرب الشهر يسالي ولا سالا الشهر وغادي يدوزي ليه ال virement ديالو، وكيلقاه بانه جاتو عنده تقييد الارباح، ما كيعرفش المشكل منين جا. اليوم غادي نشرح لكم المشاكل كاع ديال تقييد الارباح منين كتجي، وكيفاش لا طحتوا فيها تحلوها، وكيفاش كذلك انكم تتفاداو وتطيحوا فيها. يعني جميع الحلول ديال تقييد الارباح غادي نبارطاجيها معكم، وكيفاش انني عرفت هذه الحلول هذه من خلال التجارب. كنخدموا مع أمة عباد الله متابعينا الكرام، ماشي مع واحد، ماشي مع جوج، ماشي مع ثلاثة، ماشي مع أربعة، ماشي مع خمسة. هادو كاملين المشاكل ديالنا، هادو اللي كتشوفوا فيهم كاملين المشاكل. هذا غير واحد شوية ماشي بزاف، هادي واحد وقيله واحد 5% ولا 6%. كنهضر معكم بالتجربة، يعني مدرسه ديال الفيسبوك بدون منازع، بدون افتخار، ما كنفتخرش براسي ولكن مدرسه بالتجربة. فإلا كنتي انت ولا انت عندك مشكل ديال تقييد الارباح حاليا وباغي تعرف الحل، تصنت لهذا الفيديو من الاول حتى الاخير وتهنى مع راسك. الا كنتي انت ولا انت باقي ما طحتيش في هذا المشكل، تصنت في هذا الفيديو من الاول حتى الاخير باش ما عمرك تطيح في هذا المشكل. الا كنتي انت ولا انت باقي ما ربحتيش او ما حققتيش الارباح، ضروري تصنت لهذا الفيديو، لانك غيجي واحد النهار وغتحقق الارباح وغتحتاج الفيديو. قبل ما ندخل في الشرح متابعينا الكرام، كنهضروا مع الناس اللي باقيين ما حققوش الشروط ديال الفيسبوك. كيف ما تنقول لكم متابعينا الكرام، الفيسبوك واحد الفرصة عظيمة جدا لاي واحد باغي يدخل اول دولار ديالو من الفيسبوك. علاش كنقول هاد الهضرة هادي؟ من خلال التجربة ديالي، جوج باجات الحمد لله، عاد التجارب ديال الناس، وعاد كذلك يعني الارباح اللي شفنا ديال الناس. يعني ملي تنهضر معكم ما تنهضرش من خلال انني غير باغي نبيعكم الوهم، لا، تنهضر معكم بتجربه ماشي بالتسنطيح. الفيسبوك فيه زبالة ديال الفلوس، يعني 5000 درهم، 6000 درهم، حتى المليون، بحال ما ساهله مهله، غير اللي ما بغاش انه يدور الدولار، يعني غير معاكز لانهم ما باغينش يدخلوا الصرف. كنهضر مع الناس اللي بغاو انهم يجمعوا هاد الشروط، لان هاد الشروط كتاخذ شوية ديال الوقت، من شهر، شهرين، 3 شهور، 4 شهور عاد كيتجمعوا لك، وبعض المرات كيديو اكثر من هاد الوقت. هادو من الناس اللي بغاو يحققوا هاد الشروط sur place ويبداو يدخلوا اول دولار ديالهم من فيسبوك، يعني من اول فيديو. كنوفر انا هاد الشروط بالثمن ديال الدراوش، وماشي غير الشروط فقط، تنوفر لك الشروط مع الضمان ديال ان la page ديالك غتقبل 100%، يعني ان تحقيق الارباح غادي يبان عندك في la page ديالك. الا تبعتي الهضرة ديالي من الاول حتى الاخير، كنضمن لك ان la page ديالك غادي تقبل. ما عليك الا انك تطبق داكشي اللي غادي نقول لك، والدولار غادي يدخل لك الفيديوهات ديالك ان شاء الله تعالى. فاي واحد فيكم بغى ياخذ هذه الخدمة ديال تحقيق الشروط، الرقم ديال التواصل معايا كاين في صندوق الوصف، ويقدر يكون تيبان لكم هنايا. ما تجي لعندي لتما الا كنتي باغي انك تاخذ الشروط فقط. اما الاسئلة فالله يرحم لكم الوالدين، يلا تنتكافى مع هاد الناس اللي كيصيفطوا رزقهم، فهمتيني؟ راه الناس كتصيفط رزقها باش انني نقابلها، ماشي تجي انت تسولني فابور. علاش فابور؟ لان جميع الاسئلة راه تنجاوبوا عليها بالفيديو الامة ديال عباد الله. في عوض ما تجي تسولني انايا عندك مشكل في شي حاجة، غتمشي تكتب داك المشكل غير في اليوتيوب، وغتلقى امه ديال البشر شرحت لكم المشاكل ديالكم. غير الله يهدي ما خلق وصافي، الناس ضروري خاصها انها تبرزطك وتستاهل. المهم متابعينا الكرام، ما نطولش عليكم، ندوزو مباشرة في الموضوع ديالنا، الا وهو تقييد الارباح على الفيسبوك. شحال من واحد تيكون تيضرب تماره على المحتوى ديالو، تيحط الفيديو الاول الثاني الثالث، تيكون جمع واحد الحصيصه. كاينه الناس اللي كتجمع 4 المليون، كاينه الناس اللي كتجمع 5 المليون، كاينه الناس اللي كتجمع 6 المليون، ولكن يلاه كيقرب يدوز ليها ال virement كتلقى عندها تقييد الارباح. غير هو واحد الملاحظة، هذه القضية ديال تقييد الارباح ضروري تقدر تبان عندك، ضروري واخا كدير فيديوهات ديالك 100% بحال الشكل ديال السدان ديال الاعلانات. الناس اللي كيديروا الاعلانات غادي يفهموني، بحال الشكل ديال السدان، لان غير الروبوت اللي تيخبطك. ماشي تنقول انا 100% كاع الناس اللي كيديروا المحتوى ديالهم 100% غادي يشد لهم غيجيهم تقييد الارباح، ولا تنقول واحد النسبة في المية، واحد تقريبا 50% كيكون المحتوى ديالهم 100% وكيجيهم تقييد الارباح. علاش؟ من الروبوت باش يتاكد منكم، يعني باش كتعاودوا تصيفطوا لعند المراجع، المراجع كيكون مراجع يدوي كيتاكد منكم كيطلق لكم الارباح. تقدر تجيك المرة الاولى والثانية والثالثة حتى 4 المرات، وبعض المرات حتى 5 المرات عادي يقدروا يبعدوا منك من كيصيفطوا لك مدير الحقوق، كيميكوا عليك شي شوية، كيميكوا عليك شوية. هذا ما تيعنيش ان صافي غيميكوا لك تبقى تحط فيديوهات ديال الناس، حطيتي فيديوهات ديال الناس غادي يخوطك بتقييد الارباح. واخا. قلنا ان هذه القضية ديال تقييد الارباح الاغلبية تيعطيوها الكلشي، يعني ضروري غطيح فيها واحد النهار. هذا الشيء علاش يقول لك ان ركز معايا في هذا la vidéo، غادي تطيح فيها واحد النهار. تلا قدر الله وداك النهار طحتي فيها، غيكون هذا الفيديو هذا فادك بزاف. كنهضروا المشاكل منين كيجيو هذه القضية ديال تحقيق الارباح، القضية ديال تقييد الارباح منين كيجيو؟ كيجيو من المحتوى. في الاول كيجيو اما من المحتوى غير اصلي، يعني محتوى ماشي ديالك، واخا كتكون انت درتي عليه قيمة اضافية، علقتي بانتي كذا الى اخره. حاولوا الاخوان تبعدوا من الفيديوهات اللي تيكونوا فيهم الترجمة بالكتابة. مثلا كتعلق على شي فيديو وفيه الترجمة كدوز هنايا، هادو بعدوا منه، هادو حاولوا انكم تبعدوا منهم، لان الاغلبية تيعطيو تقييد الارباح. واخا هذه النقطة الاولى، محتوى ماشي ديالك، محتوى ماشي ديالك. وبعض المرات يكون المحتوى ديالك 100% ضارب عليه تماره وخدام عليه ديال بصح وكيجيك تقييد الارباح. هذه كتجي من خلال بحال الشكل ديال الانتهاك، الروبوت تيكتشف بان داك الفيديو فيه الانتهاك. خاصكم ضروري تدخلوا لهذه الخانة هذه دائما. شوف هذه الخانة هي غتبان لكم هنايا، دائما تدخلوا ليها. غتدخلوا للاعدادات ديال الصفحة ياك، وغتدخلوا ديك الاعدادات كما كتشوفوا، وغادي تدخلوا لاعدادات الصفحة وغادي تقلبوا على التوصية بالصفحه، وغتقلبوا على سميتو بان لكم محتوى تم تمييزه، قريتوا محتوى تم تمييزه. حاولوا انكم تمسحوا داك الفيديوهات، لان هذوك الفيديوهات في حاله ما داروش داك المشكل اليوم غيديروه غدا. هذوك هما السر منين كيجيبوا المشاكل. هاد البلايص اللي غادي نوريكم دابا متابعينا الكرام، دائما يوميا راقبوهم، ماشي بشكل يومي اولا بشكل جوج مرات في النهار، لانه مهمين. هاد جوج حوايج لا ركزتوا عليهم كون على يقين انكم غادي تفاداو المشاكل ديال تقييد الارباح. حتى ولا قدر الله وطحتوا فيهم، راه غير غتصيفطوا المراجعة وغادي توافق لكم، غادي يردوا لكم الارباح 100%. اول بلاصة هي انكم كتدخلوا la page عادي جدا ياك، وكتهبطوا لتحت وكتقلبوا على المساعدة والدعم. من كتبركوا على المساعدة والدعم كتبركوا على البريد الوارد، من كتبركوا على البريد الوارد كتبركوا على تنبيهاتك. فهذيك تنبيهاتك لقيتوا شي مشكل، عارفوا بان اما عندكم تقييد الارباح غادي يكون وقفوا لكم الارباح، واما غادي يجي في الطريق. حاولوا انكم تمسحوا كاع ديك المشاكل اللي عندكم. النقطة الثانية هي اللي وريتكم هنايا ديال التوصية بالصفحه، هذه النقطة ضروري انكم تركزوا بها. النقطة الثالثة كذلك وهي حاله الحساب، حالات الحساب الشخصي ديالكم نتوما، يعني ال profil ديالكم. بعض المرات يكون داير المشاكل وكتبقاو تكومونطيو لهذا وتكومونطيو لهذا، وكيخبطك الفيسبوك المرة الاولى ويعطيك 24 ساعة ديال التقييد، والثانية والثالثة والرابعة، وتيقيدوا لك الارباح. حاولوا انكم ال profil الشخصي ديالكم اللي مفعلين به الاعلانات ما ديروش به ديال بزاف ديال الحركيات، ما تعلقوش به بزاف، ما تبارطاجوش به بزاف، خليوه في مأمن على المشاكل متابعينا الكرام باش ما عمركم تطيحوا في المشاكل. واخا قلنا ان المشاكل منين تيجيو، واخا قدر الله وطحنا في المشكل ديال تقييد الارباح، اشنا هو الحل؟ الحل ساهل وبسيط. الى اعطاوك تقييد الارباح غتقرا معايا واحد الجملة هنايا ديال تقديم الطعن. تيقول لك الفيسبوك اش تيقول لك فيها؟ تيقول لك الفيسبوك فيها لا قدر الله انك جاوك مثلا تقييد الارباح ولا محتوى غير اصلي ولا بزاف ديال الاشياء جاتك، هذا ما كيعنيش انك صافي راه ما عمرك ما غادي تبقى تربح، كيعني انك خاصك تمشي تصلح داك الشيء. غير هو ماشي غتصلحو sur place وغتمشي تعاود تصيفط ليهم المراجعة وغادي يوافقوا لك sur place، لا غادي تصلح sur place داك الفيديوهات كاع اللي عندك وغتبقى تنشر فيديوهات كثيرة كما كتشوف هنايا، نشر فيديوهات يعني كثيرة، واحد 10 15 20 فيديوهات ديالك، وتصيفط لهم المراجعة وراهم غادي يردوا لك الارباح ديالك، راهم غادي يردوا لك الارباح ديالكم. باش انكم تجنبوا تطيحوا في هذه القضية ديال تقييد الارباح، هي انكم غادي تتبعوا السياسة اللي شرحت لكم في الاول، انكم دائما تنتبهوا واش عندكم شي مشاكل في ال profil ديالكم ولا ما عندكمش ياك. ولا قدر الله طحتوا في المشاكل كيف ما قلت لكم، حاولوا انكم ديروا هذه الخطة اللي قلت لكم انا، ما تصيفطوش في بلاصة المراجعة. ما كنصح حتى شي واحد انه يصيفط في البلاصة الفيسبوك la page ديال المراجعة، لان غالبا غيردوا عليك بالله، غالبا غيردوا عليك بالله. ولكن الا خديتي واحد الوقت ديال اسبوع ولا اسبوعين وصلحتي ديك المشاكل كاملة اللي عندك، ماشي بالضرورة انك تمسح الفيديوهات، واخا غير ترومبلاسي الفيديوهات النقطة الاولى، وتمسح شي جوج فيديوهات ولا ثلاثة ياك، وتحط فيديوهات جداد ديالك واحد 5 6 على ما قديتي ياك. المدة ديال دابا كنهضروا على المدة ديال الاسبوع، خديتي اسبوع، من بعد اسبوع كتصيفط la page ديالك للمراجعة، وان شاء الله تعالى 100% راهم غادي يردوا لك تحقيق الارباح. كانوا هادو هما التجارب اللي خدينا حنا مع الناس ونجحت معانا. فهذاك الشيء علاش قررت انني نبارطاجيها معكم. حاولوا انكم تطبقوا النصائح اللي كنقول لكم دائما، فراه دائما غتبقاو في غنى على ان la page ديالكم يوقف فيها الرباح ان شاء الله تعالى. كما قلت لكم، اي واحد فيكم بغى يحقق الشروط ديال الفيسبوك، انا تنوفر الشروط ديال الفيسبوك بالثمن ديال الدراوش، زائد تنبقى معكم من A حتى ل Z بالمشاكل ديالك والمشاكل ديال la page، حتى وكان تقبل لك في تحقيق الارباح وتدخل اول دولار ديالك. هادشي اللي كاين. السلام عليكم.